هاي وجهها ضوي. ما ترى هاي ما تقلبنا. شوفها، شنو ما تقلبنا؟ بابا، انا علاوه هسه اسويها. مرحبا، ممكن سؤال؟ باوع، هاي الحركات مو علي، لا سؤال ولا شيء. بس. ولا تحكي ولا حرف. اذا شفتي مخطوبه ارجع لمكانك بسرعه. بس اقول لك. ابد، ممنوع تحكي وياي. بشرتك. شو بيها بشرتي؟ ما شاء الله، انا من هناك عيني عليك، يعني على هذا الوجه الحلو والصفاء ومال البشرة واللمعان. بس تعرف يعني شنو السر هذا؟ يعني انت فهمتيني غلط ترى. معقولة ما تعرفه؟ لا والله. انت وين عايش؟ راديوكس، المنتج اللي يخلي بشرتي ازازه. كنت اعاني كلش هواية ببشرتي، تصبغات، كلف، اثار الحبوب، الهالات السوداء. بس صار لي 3 اسابيع استخدم هذا المنتج، وهاي النتيجة اللي يخلي بشرتي مشرقة بهالطريقه. زين، بيها مجال انا ما استخدمه؟ والله انا عندي هالات وعندي شو اسمه اثار، بيها مجال؟ لا لا، قد حسابات.